سلام سلامو كرام بناتاتي، كرام امهاتي، كرام عزازاتي، كرام الحلوين تاوعي. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. وراني جيت لكم في فيديو جديد. قولوا لي برك كي راكم مع رمضان، كي راكم مع التعب. راكم عارفين رمضان ما نخدموش ال ménage، ما نكذبوش على رواحتينا، يعني تسيقه خفيفة وفطورنا ونغسلوا الماعين، غير الماعين فيهم بركة، نغسلوهم كل دقيقة بزاف. المهم البنات، انا راني والله راني مع ترحيره وراني مع ال ménage. قولي لي كيف انت كل يوم ménage؟ نقول لكم ايه، درت ال ménage لل chambre تاعكم. عارفين جا واحد الريح، شوفوا البنات، دخل لي واحد الغبرة للدار ما تامنوش لسانكم. تواقي كي صتهم كارثة كارثة كارثة. المهم بديت ب chambre تي، انا درت لها ال ménage. راكم عارفين العيد فيه ménage، يا لو كانت نقي غير الصالون. المهم انا بديت بال chambre، من بعد نبدا بالجوايح الاخرين. المطرح كان منا كما راكم تشوفوا، كان منا على الطاقه. بغيت ندير، الحمد لله يا ربي، درتو منا، حولوا لي، ماشي في الحق انا والله ما حولته، حولوا لي الزوج الكريم، حولوا وعييت فيه. انا بغيت هذا الخزانة نحولها ل côté اللي منا، بصح لا غالب ما بغاليش. كيما درت معاه قال لي لا لا، قال لي خلي حتى مورا رمضان نحولوها. راكم عارفين الرجال والصيام والدخان يلعب دور كبير، يبدا يشوف فيك ظلمه، surtout مع اللي كان صايم. انا وجيت قلت له نحولو، قال لي روحي بعديني، روحي مانيش نضوي. المهم البنات، كيما شفتوني حولت غير المطرح وحولت غير les tables de nuit، وهذيك ثان الطابلة ثان حولتها، la coiffeuse قصدي ثاني حولتها، ومسحت كامل الطاقة بالغبرة. قلت لك الغبرة كبيرة دخلت لي، وبلاصيت les parce que غسلتو نقيتو وسيخت الدار فحفحتها. وهنا كان قضالي البنات parce que ça y est كان كلش كمل لي، لا لحم لا دجاج لا خضرة لا والو. جاب لي زوج دجاجات قال لي كملي بهم رمضان، وشوية لحم وشوية خضرة نكمل بهم رمضان. هذه هي، احنا قبضت كامل الدجاج، هذيك زوج دجاجات نقيتهم، درت الصدوره وحدهم والفخوذة وحدهم، وغسلتهم مليح مليح ونقيتهم وخليتهم يقطروا كما راكم تشوفوا. من بعد درت لهم الخل والليم. البنات انا نبغي نخليه كي يبدا يقطر، يعني يقطر باه شغل ينشف، باه ندسو، ما ندسوش هكاك. ندلو الخل، ندلو الخل قصدي ندلو الليم، راسي داير سمحولي. هو هنايا جاب لي واحد ثمنينة في اللحم، هيا قطعتها. على بالي البنات هذو الساشيات ماهمش ملاح، بصح الله غالب، الساشيات تاع ال congélation كملوا لي، مكاش اما لا درتهم في deux ساشيات. واش ندير؟ ندبر راسي وخلاص. درتهم هنايا. هذا مكان في هذا النهار عييت عييت تعبت، نقيت كامل ال chambre كيما قلت لكم، مسحت لها كلش، وزاد جاب لي الخضرة، وكيما شفتوني نقيت الدجاج وقطعت اللحم وكاع. سما في الطياب البنات راني غير نسلك بو مسلك. نتوما بديتو تسلكوا ولا مازال؟ انا ça y est بديت نسلك. شوفوا هنا قليت شوية بطاطا، شوية مرقس، شوية شلاضه، بطاطا زروديه، وشوية لحم والكبده تاع الدجاج. هذيك الكغاتا كانت مزايدت لي، زوجي يموت على الحار. وثاني la soupe تاع الشيفلور، كرهنا من الشوربة والحريره وكاع، انا نبغي ننوع البنات. سما ça y est رمضان راهو في الكمال وكاع، surtout مع الكاطو تاع العيد وكاع، تقعدوا غير ليكيدو، ما نكذبوش على رواحتينا. 15 ولاي واش من نحطو طوابل ونحطو الطابله معمره ونقاغنوها ونحطو كل الخير والخمير، بصح في la fin نفشلو. هذا هو مجهودنا وهذا هو طاقتنا. اهلا البنات، درت حاجة خفيفة للسهره، درت salade de fruits. نقيت البنان، هو normalement تقطع على ربع، يعني تقطعوا على ربعة، mais انا كنت عيانه البنات، غير سلك سلك. قطعت البنان هكاك، زدت ال fraise تاني شللته وقطعته بالربعة ودرت له السكر. البنات يجي واحد البنه هايل، بالك جربتوه، كاين اللي جربوه كاين اللي ما جربوش. لا ما جربتوش جربوه، راهو يجي هايل. ولا شوفوا الا ما عندكم، الا ما قدرتوش ديروا له السكر ديروا له الياغورت ثاني يجي بنين، ولا ديروا له grenadine. انا بحال هادو كامل مجربتهم، وعلى هكا راني نقول لكم. قطعته كيما هكا ودرت له شوية سكر ودرته في فريجيدير، يعني السكر يذوب مع ذاك ال fraise وكاع يرجع كيما ال citron. ودرت ال flan للزوج. وكاع هذا التعب وكاع هذا الشقايه البنات، درت ال ménage لل chambre وقال لي ديري لي الطعام للسحور، parce que شتوني شتو شطيت الفطور، درتي حاجة خفيفة والله لا هكا ودرت الطعام. المهم البنات شوفوا الصوالح تاع الكاطو ولا الكاطو مازال ما خممت فيه، parce que راني عيانه وراني مريضه، مانيش عارفه لا نصنع ولا نشري، راهي تالفه ما نكذبش عليكم. المهم نشوف لا شريت نشارك معاكم، ولا درت ثاني نشارك معاكم اكيد، حاجة باينة. هذه هي البنات، درت فيديو هكا خفيفة ظريف، جيت طليت عليكم، عندي بزاف ما حطيتش les vidéos. المهم اللي دخلوا البنات جدد للقناة نقول لكم مرحبا وسهلا بكم، راكم نورتوا القناة وقناة قناتكم. واللي معايا في القناة نقول لهم ثاني راكوني توحشتكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله ثاني نتوما توحشتوني. المهم كنا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسونيش ب les j'aime، les commentaires وال partage. bye، نحبكم، تهلاو لي في.